راك تعيش وحدك في هذه الغابة، كيف قدرت تصبر يا خو؟ من عند ربي، نية وزهر، وزيد لها القلب، ولازم تكونك زندة. راك تسمع واش راني نسمع؟ الو، ما نقدرش نرد لك دوكا، استنى حتى من بعد، عندي ضياف وذنيهم قرى دار، هم حابين يسمعوني وش راني نهدر. نعاود لكم من بعد. هيا صحة صحة صحة، هيا صحة، قلت لك صحة صحة، تبعوني. شفت، انا قلت لكم السيد مهبول. هاني جبت لكم الماكلة، كلوا كلوا. ما تاكلوش الأذى، لا والله غير مليحة، فيها فايدة كبيرة. شوفوا أنا كيفاش عندي الموس. ما راحش يسلك، بلاصة danger بزاف، surtout في الليل يقتل بالخوف، surtout كي راهم يتبعوا هذاك المهبول. طقماك صح مهبول. انا ماشي مهبول. رايح فيها كامل، حتى ريحته تدوخ. اسكت اسكت انت، اروح انتك اروح. لا لا. يا السيد خارج من عقله خلاص، لازم ندور جوانفي. انا سمعت قالت سمينة ولا ندخلوك انت معنا في الدرزع. كراي عنده الحق، لازمك تدخل معنا. شكون راه الجيعان؟ انا تاكليت البارح. انعم كنت التم، طحت بين يديه وما خفتش، وقفت على رجليا وقلت ما نوليش للور، وما نحيتش عينيا من عينيه كامل. وحش كبير وبيض. ومن بعد قلت لك وما شكلاني بصح حييت. اوه سلكت على شعره، كنت قريب للموت. قبل ما يبلعني حكمت بالقرجومه تاعو، رحت ووليت وزدت، رحت ووليت ورحت ووليت ورحت ووليت ورحت ووليت ورحت ووليت. طلاق. صرت عيني في هذاك النهار، بصح ربحت سيف. سيف رودي. ايوه هذاك النمس المواعر وعينه. أ أو إي أ أو أ إي أ أو.